السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، تحياتنا لكم. مثل ما معودينكم على موديلاتنا الجديدة والحصرية، جهز وتوفر عندنا هذا الموديل، غرفة 6 باب، طابق واحد، ضمن وجبة الأصباغ البوية وضمن وجبة الدرجة الاقتصادية. توفرت عندنا بهذا الشكل، يكون ارتفاع الكنتور 2.40 متر، عرض الكنتور يكون 3 امتار و20، 6 بيبان، طابق واحد. زاوية الملابس تكون زاوية كنتورية بارتفاع الكنتور تجي بقياس 75. وجه الكنتور يكون عندنا MDF بهذا الشكل، الوجه مالته يكون MDF 4 ملم، والداخل يكون معاكس خشب 3 ملم، نظام قفيز وبرغي، سهولة الشد والفتح. نرمادة تكون نرمادة شريطية على طول الباب، والتقطيع الداخلي للكنتور. البيبان الطرف تكون بورة علاقة، البابتين الوسط تكون رف كبير على طول البابتين بهذا الشكل، والباب الطرف الأخيرة كذلك تحتوي على بورة علاقة. جامة قيافة تكون بهذا الشكل، قطعة إضافية ويا الغرفة. جرباية تجي تاج عالي تاج ناصي، كوموديات عدد اثنين، كل كومودي يحتوي على باب بهذا الشكل، وتخت المنام يكون بلاويد اسود ست رجلين. ميز المراية يجي مجر واحد و double باب اضافة للطابورية. ميز الجزامة كذلك يحتوي عندنا على بابتين بهذا الشكل. تحياتنا لكم. تنويه، الشاز لون والطابورية تكون حسب رغبة الزبون. تحياتنا لكم.